مكسل وكسلان وما قادر دير حتى شي حاجه، عرمت المهام كيتسناوك والو واش باغي تبدا. كركورة الحوايج خاصو يتصبن والكركور الاخر خاصو يتحدد، وكل نهار كتلوحي الغدا اللي حين ممالين الدار كلهم كيتشكاو ما بقاو يلقاو ما يلبسوا. الامتحان على الابواب وانت ما قادرش مازال تهز الكتاب. اشنو اللي كيخليك مكسل وكسلان وما قادر دير حتى شي حاجه؟ ما كرهتيش ولكن الغالب الله عييتي ما تاخذ الفيتامينات ولي كومبليمون اليمونتير والو ما جابوش معك النتيجه، كتبقى واقف في نفس البلاصه وهادشي كيدخلك في خانه الاحباط واللوم الذات. ولكن الغالب الله ما قدر دير حتى شي حاجه، جالس تحت المانطا وما كرهتيش يجيبوا لك التبصيل حتى لعند فمك. ما كرهتيش ياك؟ اللي مالا تستاهل، غير هو تستاهل حياه احسن. الا بغيتي تفهم علاش وكيفاش ديباسي هاد الحاله ديال الكسل وطلع لك حتى نتا لينيرجي وتبدا تنقص بحال القريض في الغابه، شوف معايا الفيديو. والا عجبك خلي لي واحد شكرا صغيره في التعليق وما تنسانيش في البارطاج. واول الاسباب وهي انك ما كتنعش مزيان وما كتنعش سوفيزامون ديال السوايع، كتبات الليل كامل وانت مخرج عينيك في هذاك التليفون، كتفيق معطل وكتنعس معطل. تاني حاجه وهي ساكن في العشوائي، ما عندك اهداف، ما عارف راسك اشنو بغيتي امتى بغيتي، غير مدرم وصافي. ثالثا ولا ما نعرف رابعا، الا كنتي مبلي الله يعفو عرف بان داكشي اللي كتستهلكو راه كيخوي لك الركابي. كاين اللي مبلي بالمخدرات والحشيش وكاين اللي مبلي بهذا المشقوف، ما كيطلقوش 24 ساعه على 24، ما كيسدوش بحال ستاسيون ليسانس، من فيديو لفيديو ومن لايف للايف ومن لعبه للعبه. الله يعفو. خامسا الا كان عندك علامه تاكل وعارف الا ما درتي الحاجه كاين اللي غيديرها لك في بلاصتك اميه القلب. سادسا الا عندك وحده من هاد الاسباب نوض مع الوقفه وعمر واحد السطل بالماء بارد ودوش به. والله الا داويه بصح، والله ما كنضحك معك. عندك تقول كاين البرد وغنمرض، المرض هو اللي انت فيه دابا. تجاهد في نفسك، حاط اهدافك وبدا بالمهام المهمه والمستعجله، لانني فاهمه بانك باغي ولكن ما عارفش منين تبدا. الا وصلتي لهذا المقطع من هذا الفيديو خلي لي واحد التعليق، اكيد بان بذره الخير كاينه فيك، غير ظروفك اللي اثرت عليك وخلاتك بحال هكا. ما فيها باس، كلنا كنطيحوا، العيب هو تطيح وتبقى في بلاصتك ودير راسك ضحيه.